سلام سلام البنات كامل اللي ما فين تقولوا لي ديروا شي ديكوراسيون بدينا نحبسوا شويه ايضا فوالا هاد الخطره جيتكم خرجه معايا لواحد المغازان اللي معروف لهنا واسمو جيفي اللي يبيع با مال دي زارتيكل كي سون با شير ils sont très utiles en plus beaucoup de décoration كيما راكم تشوفوا يبيع كل حاجه يعني حوايج تاع الدار ديكوراسيون حوايج تاع الكوزينه كلش مي فرانشمون عنده حوايج ملاح اي سي با شير وشكون ما عندوش هاد لابول هادية بول دو نيج الناس كامل اللي يحبوها. Alors انا كي نجي لهنا je me sens très à l'aise parce que franchement كيما قلت لكم à chaque fois لهنا لي ماغازان ماشي اللي يقولوا يقعدوا موراك ولا يقولوا لك نو il faut pas toucher à ça il faut pas toucher à ça on touche à tout. alors نمس كلش نشوف كلش حاجه اللي تعجبني حاجه ما تعجبنيش جو اسيي وحاجه اللي نحبها كثرتها فوالا كيما راكم تشوفوا قلبت لهم كامل هاد السوايع تاع رمل ما خليت حتى وحده. كما قلت لكم حاجه اللي تعجبني سيرتو كي نشري انا ارتيكل عندي الدغوا باش نعاود نرجعو ولا نرومبورسيه ولا يعاود يردوا لي دراهمي كاريمون ديه معايا للدار نسيه خرج عليا ما خرج اي طون كو يلي اكوتي نعاود نرجعو. كما كنتو في هاد لي ليفر هدايا هو الي لومينو يشعل سي كوم ان اجندا مي هذا سي بوكو بلوس في بيرو ولا هكذا كوتي زعما يكون عندكم كوتي تقراو فيه ولا باش ما تشعلوش انا باجور ولا بيوزا ولا شي حاجه فوالا تحلوا جوست هذا الكتاب ويشعل وتقدروا ديروه دون بليزيور مانيير شغل يتنحل كيما الكتاب ويتنحل كيما كتشوفوا من تحت يديره شغل مدور كامل هكذايا سي ايكورديون يبان ايكورديون هكذايا توقفوه تقعدوه ترقدوه الي ترو بو. هنايا هاد المخايد انا نحوسهم tous les cas pour changer un petit peu la déco تاع الصالون ديالي c'est pas pour changer complètement c'est juste pour donner une petite ambiance. لهنايا جيت نشوف على كي نجي انا نفرتك كامل المغازان ما نخلي فيه والو نشوف كلش ميم حوايج عندي نشوفهم نلمسهم بوغ افوار دي زيدي اوسي نشوف واش كاين حاجه جديده حاجه موديل جديد دي كولور جدد اكسيتيرا. لهنايا كيما قلت لكم يبيعوا كلش ميم ليمو ولا كتشوفوا تاع لي مادلين سيليكون تاع الحديد تاع الزجاج تو ومام كي يكون عندكم الوقت هكذا وتحبوا تخرجوا ما كوش رايحين تشرو جوست باش تشوفوا كما نقولوا ديروا شوفينغ ما نديروش شوبينغ. الوغ سا دون دي زيدي سيرتو اشاك فوا نقول لكم اللي حيستبيت ولا حيقضي ولا معول يشري حاجه يكون لها في يدو اخرجوا قبل شوفوا بيان واش كاين واش ما كاش شوفوا لي بري بدلوا لي ماغازان فوالا بوغ افوار ايدي ابري خطره الجايه تكونوا بازيتو ديجا على حاجه وتكونوا شفتوا بدلتوا رايكم في عفايس وخليتوا ديتوا نظره في عفايس واحد اخرين باش تروحوا تقضوا. انا كيما راكم تشوفوا لهنا خصوني با مان دي شوز ما نقدرش نشري كلش با ما نقدرش على كل خطره نخطف حاجه على حسب مقدوري. انا جيت ديت ان تابي كي تي ترو ليجي وفيه شغل شعرات تاع القطه شغل يجي حنين بزاف هكذايا وشعرات تاعو تجي طويله شغل هذاك لو شالونغورا. هنايا هادوما سي سون في بور دي شغل ان تيغوار اللي يديروا فيه القهوه لداخل وجايه شغل منها ولا شغل يمشي الطابل باش تحطوا فيها لا كافيتير من فوق. ولا هنايا كوتي تاع المغارف الحاجه مليحه تاني مستفينهم هذا قدام هذا لي بوشات تاع دوي يعني ما تتلفلكمش فوالا. هذه تاني تاع القهوه لي بوكال تاع السكريه السكريات تاع بكري. انا هاد الكيسان جلي كيف بزاف باسكو يقعدوا سخانه يقعدوا البرد اللي يدي معاه خالته مع صباح كي يروح يجي الخدمه هكذا بو يبيتي هذاك تقعد تشرب القهوه ويفوتك الحل فوالا. هذوما تاني اللي يقطروا الماعن تاني بزاف ملاح. دوك نوريكم وحده تاني خرجت جديده راهي هنايا فيها شغل une serviette mais بصح هي ماشي une serviette فوالا ان كوتي فيه سربيته
وكوتي هدايا فيه وين تحطوا التباسه تاعكم يقطروا، كاين كوتي تاني وين تحطوا فوالا كيما راكم تشوفوا لهنا، شوفوا في لو ديسان هذاك وين تحطوا التبسي تاعكم يقطر، وين تحطوا المغارف، وين توقفوا تباسه وسي. ايبا فوالا دوما لي انا عندي جوست هاد لا سيرفيت كنت شريتها وحدها، كانت مازال ما خرجتش هديه اللي فيها وين نوقف تباسه. مي فرانشمون سي براتيك باسكو من جهه يقطروا، من جهه راهم مستفين. وهاد لعنبه هذه بزاف عجبتني، سين ماتيير شغل ما تدبغش، وشغل جاي نيلو هو ماشي نيلو. هنايا كوتي هذا كامل فيه لي ناب لي سيرفيات. الوغ يكذب عليك يقولك ما لقيتش لو موديل اللي حبيت، باسكو فرانشمون يا دو تو. انا هادوما سي كلكو موديل اللي عجبوني نوريكم ديريكتومون. فوالا بور شونجي ولا هكذا في الاوني، وكي جاي في هذاك لو غوفلي هكذا صابري يمد هذاك لو غوفلي بريليون هكذايا. فوالا الكاليتي تاع القماش تاعو تبرق، ما يتكرفص ما والو، تقدروا تغسلوه الي سوليد و سي بو سي كي تحطوه شانو هما. الوغ لهنايا كوتي هذا واش فيه الكيسان تاع جو. هنايا حتى فيها المغارف ولا شحال لي زمان هاديه ولا نو سي تاع لي جو سي نخرجوا منها لاطاي ولا مغرفه ولا جو سي با. هاد لي كراف تاع لي ديتوكس اللي ما نديرو، كاين مع الوان شكل. اون بليس عند جيفي يبيعوا تري شغل دامين شغل دام بري. فوالا هاد الكيسان تاني بزاف شابين، سي جولي سي ديفيرون على الكيسان اللي ما فين نشوفوهم. انا اللي عجبوني بزاف هما هادو ما توليكا تاني طوال، سي لو ميم موديل. انا عجبوني هاد الفومي كاين هنايا هادو ما يسون فومي شابين وجايين شغل معوجين هكذايا، ماشي كيسان اللي ما فين نشوفوهم كل يوم. سي جولي سي ديفيرون على واش ما فين نشوفو. لهنايا تو سكي كونسيرن المغارف، فراشات المواس. الوغ كاين تحبوا تشرو هكذا بالباكي كلش لداخل واقع 6 ولا نتوما واش حبيتو تشرو بالحاجه بالواحد كل واحد واش خصو، ولا ديروها ميلونج. فوالا هاد الكوتي تاني تاع السنيوات لهنايا انا نحب السنيوات مي نحبهم في الاوني، ولا هادوما تاع لي سيريال تاع لي تيزان ولا فرانشمون كاين بزاف دي موديل. وكنت ما شريتو في السامبل يمد شغل الواحد يريح في حاجه سامبل، ما تكونش فيها بوكو دو كولور، ما تكونش فيها بوكو دو ديسان اكسيتيرا، ça donne un côté un petit peu zen. Et voilà هنايا تباسة كاين كلش، كاين كبير كاين صغير، كاين اوفال كاين كاري كاين معوج، كاين تاع الشوربه تاع لاسوب تاع لي بات تاع البيتزا، كاين تباسة من كل لون كل شاك موديل. فوالا كاين فيه شويه تاع شغل معبص، كاين ولا هادوما اللي يجو كيما لي ناب اللي شفناهم مقبلات، سي لا ميم شوز. تحبوا ديروا اون سيري ولا فوالا سي بور سولا قلت لكم اشاك فوا قبل ما تقدوا اشروا حاجه، واحد كي يجي حيس بيت يشري حاجه في السام، في لو نوار في لو بلون في لو غريف في لو روج، باش نهار كي تعياو من حاجه تدخلوا لها جوست ان موتيف اي فوالا يبدل عليكم كلش. كيما راكم تشوفوا هادوما كامل هنايا سي دي سيري زعما شغل سيرفيس تابل زعما هما يديروهم لك و سي موان شير على زعما كتشري تبسي. مي فوالا تقدري تلقاي هكذا وتقدري تلقاي هكذا، لازم نتوقع حانوت كبير ما نقدرش نشوف فوق وتحت. اي انكور هذا ماشي لو بلو غران، لا جوست جاي في بلاصه غير هكذا صغيره. وتباسه بيان سور يكونوا صحاح شابين، ما يجوش هذاك التراجي اللي يطيح ولا تشقق ولا تغسلوه بركي تقيسوه ولا يتشقق، سي يشرو حاجه صحيحه. اي فوالا هاد لو تابي لا كنت تشوفوا فيه من شريتو
ما كانش غالي اون بلوس. سيو تنتبهوا لي تابي ما تشروش حاجه في ثقيل باسكو تكون حاطه بزاف ثقيل. سي فري كو سا اكزيست لي اسبيراتور اكسيتيرا، مي بصح تعياو باش تغسلوها، تعياو باش ترفدوها، تعياو باش تنفضوها. وكاين بزاف دوك يقولك وي ميم باش تخبيها ايتو شغل هكذا. دوكا عبالكم لهنايا راهم يديروا بزاف ديك الراحه تاع شغل واحد يوفروا له الراحه تاع الصحه تاعو تاع هذه. ميم المبل ما ولوش يديروا هذاك المبل هذاك الثقيل هذاك الاخر، يديروا كلش في الخفيف. المبل تقدري ديبلاسيه، تقدري تمونطيه وحدك، تقدري تسيباريه، تقدري تلصقيه. سي دي مبل انتيليجون كيما نقولوا لهم. مي فوالا ميم لي تابي سيو نحو شويه دوك لي تابي اللي فيهم البورد وفيهم بزاف لي كولور. وكاين ان تابي هذاك اورينتال تاع بكري اللي معروفين. كل دار وعندها مهمه تاعها، كل جهه وعندها قيمتها. الوغ اللي يحب هكا لا طوندونس اي تو ديروا هاد العفايس اللي خرجوا غير كيما جدد، سهلين باش تغسلوهم، خفاف باش تنفذوهم. تحبوا تطموهم شغل يتنضواو بالخف ما يدوش بلاصه. تحبوا تبدلوا خير ملي تشرو زربيه تكون ثقيله وغاليه وما علاباش تقعدوا حياتكم كاع وانتم بها. ابري سا شونج با بوكو، وكل واحد سي دي غو انتو لي كا، كل واحد واش يحب. اي فوالا هنايا باش نقول لكم بك فوالا هي ميم ان كوتي تاع لي زونفون، كوتي تاع لي جوي تاع لي زونفون تاع ديكوراسيون تاع وشنو كوتي ميم تاع لي زانيمو. هذا حاجه كوم كوتي تاع لي بوبال. شوفوا لي بوبال تاني بلي موديل، لي بوبال بلي كولور بلي موديل بلي موتيف. لهنايا كاين دي بوبال لي سون سيباري زعما باش تسيباريو حاجه الماكله، الحوايج تاع الماكله اللي ترموهم، الحوايج تاع البلاستيك وحدو. كاين ميم بور لي زاتوليي اللي يحبوا زعما هكذا يديروا سي او كي فابريك او ميم دي بواط ا بيجو ولا دي تابلو ولا كاين كلش لهنايا. فوالا هامليك سي دي بواط اون بوا ولا ابخي يزوقوهم يشبحوهم، سي يديروهم دي كادو. هنا كوتي تاع لا بانتور تاع لي تابلو pour les grands et pour le petit. كاين ميم هنايا شوفوا الجهه تاع الصوف لي زيغوي صوف. الوغ كل واحد يلقى راحته ويلقى روحو. كاين تاني كوتي تاع اللبسه. فوالا هادوما سي بنتوفات، لي بونطوف هادوما لي يتلبسو زعما تاع لا تيتي لي عندهم لي شامبر لو باركي لي موكيت ما يتوسخوش كاع رجليهم. جيت انا هادوما تاني سخونين بزاف هايلين. وهاد الخطيبات لا كتشوفوا فيهم تاني طوال بزاف تاني شغل تاع بلومي مي هايلين تاني سخونين شابين ويسخنوا بالبزاف. الله تلبسوهم خلاص. انا عندي منهم كاين هاد لو كوتي تاع كوسميتيك. هنايا سي هكذا شغل هاد الحجر هدايا سي دي فيوز اون توكا ويطلقوا الريحه. هذا تاني جاي شغل فانوس هكايا مي يطلق الريحه تاني لما يشعل شويتو. هادوما كامل باش ديروا فيهم العصير هذيك اللي تريح مليح و فوالا تدخلي لكم الدار فيها ريحه بنينه. هنا كوتي تاني تاع روايه كاين صديقه، كاين كوتي فيها هكذا شغل لي برودوي تاع لا بوتي زعما تاع الوجه تاع الشعر تاع الخطوبه. كاين هاد الكوف كاين هامليك المعدش سناسل لا فانتيزي maquillage, il y a de tout. En tout cas, quand je viens ici, c'est juste pour acheter des trucs décoratifs. J'ai jamais utilisé maquillage تاعهم ولا
و j'ai jamais acheté حاجة هكذا كوسميتيك jamais شريت من عندهم. Généralement c'est beaucoup plus pour la déco حفايس تاع الدار كيخصوني. sinon ما كاين دي فيرني كاين كلش يدخل هنا يشري كلش. mais كاين même des bonbons pour les enfants etc. روايح تاني j'ai jamais essayé الروايح تاعهم ما على باليش باسكو tellement je prends beaucoup de temps بالك نقعد ندور في المغازان كوتي تاع ديكوراسيون كوتي تاع واش خصني في الدار alors j'ai pas le temps باش وصدقوني الوقت يجوز يجري جوزو ساعة ديجا غير هنا برك واش قعدت واحد ساعة ونص غير هاد الدورة برك لي درتها وخطفت غير هكذا واش كان على يدي ما دوزت بزاف جينيرالمون يحطوا لكم دي كاتالوج هكذا عند الباب ولا يبعثوهم لكم للدار بور فوار لي نوفو زارتيكل اللي كاين وباش واحد كيكون قاعد في دارو يشوف هذاك لو ماغازين هذاك باش يشوف بعقلو واش خصو واش ما خصوش لي بري نهار يعاود يجي يشري يجي على خطا الوغ انا نديتكم حوستوا معايا شويه جاسبر تكونوا عجبكم خلوا لي كومونتير ان شاء الله نتلاقاو في ساعه خير نقولكم باي.